والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا الساعة، مرحبا مليون. طبعا هالاسبوع اسبوع الالعاب الجديدة، اسبوع الالعاب الجديدة مرة. هاي لعبة تجارية بحتة، لعبة وامير يعني. لحظة، لعبة وامير اسم حلو حق اللعبة الصراحة، اسم جميل. ما نفتح open game عادي. شكلي هذا، خلينا نشوف شكلي، خلينا نشوف شوف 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 شوف. خلينا نختار ملف. بشرح اللعبة وانا ساير. اللعبة هاي مش بالضرورة سلسلة طويلة، هاي حق يمكن نشوف كيف السلسلة تمشي، نفسها نفس Northgard. نجرب شغلات جديدة، لكن هاي شكلها فنان. راعي سوالف shield اكيد. هذا وين صار؟ هذا الوحش. شو نحط؟ خطوط، علامات؟ لا طبعا نحن تجاريون، تجاريون. اسد ممتاز. لون احمر شيء، لا احمر واقع ولا هذا شكله برستيج فنان. اسود ابيض، يعني هذا ممكن نسوي ابيض يعني. لا مش ممكن. لماذا؟ لماذا مش ممكن؟ اللعبة هاي للحين ما لعبتها ترى، يعني نجربها معاكم، نجربها معاكم. okay خلينا نشوف. وين نبغى؟ اوروبا، هانسا، Mediterranean Sea، East، الشرق. والله الشرق زين، نحن من الشرق صح؟ بس لا نحن هذا المتوسط، هذا هني دول عربية، دول أوروبية. والله حلو. المنافسون والله ما أعرف كم منافس نحط، يستوي لنا نفس شغلة Northgard ونتوهق فيهم. Starting region Arabia، Balkans. هي لا نبغى Arabia، نبغى نبدا مكاننا. طبعا ما اعرف شو بنحصل من وارد هناك، بس بغداد، فلوجة، موصل، ما في غيرهم. ما روم ابدا مثلا امارات، سعودية، شيء خليج، بس بغداد looks nice. انزين starting funds ما اعرف ابدا عادي ولا نبدا نجيب مليون. خلينا نبدا عادي 200,000 نستكشف ويانا. Starting equal higher lower، خلهم اقل منه. Difficulty advanced pro normal، خلنا على ال normal يا حبيبي، خلنا على ال normal. اول مره ندش اللعبه ما اعرف شو سالفتها، حتى ال control ما نعرفه، بس نستكشف كالعاده وياكم العاب جديده، العاب حلوه، العاب فنانه. بغداد. Would you like to see certain direction about the basic controls? You can skip. تبى تحصل تعليمات على البداية؟ okay اكيد ابى الصراحة. انزين basics، اول شيء يقول لك العالم وايد كبير طبعا. في stop، في stop 0% شيء stop، ما اعرف. ابغى اسوي stop للعبة، ما في stop حبيبي، ما في stop. انزين using موسيل. اوه يخرب بيت. اوه شوفوا يبال هني في وسط الضباب، nice عجيب. Okay بس very nice حلو. انزين WSD هذا العادي نحن نسويه، ما اعرف انا طوفت شيء. Zoom out until Baghdad becomes then click small military symbol. ايوه هذا عجيب troops. انزين بعدين نروح كيروك scout. هذا ال scout مالي. ها قالوا لي ال space يسرع كل شيء صح؟ وصلنا كيروك الحين. انزين you can click the town center، تقدر تضغط في الوسط يقول لي، ونشوف شو عندهم. والدبلوماسية. Okay now make an offer offering at least 2000 asking for a trade agreement. لازم نسوي لازم نسوي لها. اقول لك بنعطيك 3000، قال 21,000، قال راس مالي 200,000. زين خلنا نعطيك trade agreement. ايه لا انا سوينا هذا حق شو؟ Okay وياه trade agreement عشان نستوي ربع. Very bad خيبة. Submit offer. Okay بعطيك فلوس زيادة. Okay offer لازم 21,000. واحد اقول لك 22,000 ولا يزعل ولا تزعل. ها زين لازم نحن نسوي. تبا لك طماع. انزين الحين بيكون عندي trader. زين، احنا موضوعنا تجاري بحت. زين، هو شو ينتج الحين؟ نشوف نحن انتاجه. هو ينتج grain winter. احنا نقدر نشوف من برا، عندك شيء key bindings. انزين، in each town there is several buildings where you can carry out an important actions. okay، خلينا ندق هني. اول شيء عندنا overview، نشوف نحن شو نسوي. نحن شو نسوي؟ ان حانه trader. okay، production، انتاجنا هذا من اي شيء يعني في الدنيا. نحن شو ننتج؟ نحن ننتج خشب، طوابيق، ننتج هذا شو يسمونه، قمح، ننتج فواكه، وننتج wool اللي هو الصوف. نقدر نسوي trade حق هالسوالف. stock in town، هذا اللي موجود عندنا، هذا سعره. هذا trader شو شال، average price، stock in town. okay، very large ان هذا ما اعرف شو السالفه، شو قال لي، business overview، الى اخره الى اخره الى اخره. مثلا عندنا bricks، نقدر نعطي ال trader brick. كم brick هو كان يبغى حق ال mission؟ 10، خلنا نحط 20. okay، 20، 25، ما يستوي 25، 24 brick بنعطيه. بنعطيه خشب بعد، ها، 10. روح. زين، هاي خسرنا فلوس. بنروح هناك. 50، او barrels of bricks 50، لازم اخذ 50 طابوقة يبون. حلو. According to the principle supply and demand، the price will increase. يقول لك على العرض والطلب، كل شيء راح يرتفع وينزل، عندك اسعار كل شيء. الحين لازم نطرش، ندق right click، نطرش trader مالنا، يعني هذا الحين. Exquisite. زين، كنت دقينا space يسرع كل شيء، صح؟ الحين يقول لا، تقدر ترفع سرعة اللعبة يوم تدق space. الحين طرشنا. الحين نفتح ال town هني في كيركوك. حد يعرفها كيركوك؟ انزين، and sell. okay، trade. الحين ابيع له، شو ابيع له؟ This is gonna sell 50 barrels of brick. هذا اللي عندي اروم ابيع الحين بالطريقة هاي بالعكس. زين، بعت له. عندي شيء ثاني؟ انا شليت بعد، قمح، صح؟ لا، خشب، خشب، بعت له خشب. To so must be selected and located in the town. يعني الحين لازم ادق على ال traders. انا بعتها. زين، You can set the overall game speed in HUD. okay، سرعة اللعبة، وبنسوي هالسوالف. One before we end the game tips on this، you will be first view the establishment هني. okay، اذا احتجت اي شيء زيادة بيكون هني الى اخره. انزين، الحين انا سويت ويا تجارة ترى، بعت له. The basic introduction is complete. الحين okay، الحين نبغى trader. شوفوا، انا ريال ما ابغى اقعد اعابل هذا الصراحة. انا شفت شيء هني، وين صار؟ plan route، اقدر اخليه يروح ويرد. انزين، على الدرب هذا. حلو، route settings، يروح يرد، يروح بغداد. انزين، route بعد عنا اروح احط، لازم احطه بالعكس ولا leave plan route؟ okay، activate route هني، هني disband unit. شو يعني disband؟ Actually to disband the trader، the trader cars will be placed and then. لا، هذا يعني ودع. شوف الحين هذا بيروح على اي اساس؟ بيرتم رايح رد. okay، ال balance اظني هو اللي يسوي له احسن اسعار حق الفائده، ال production اللي نحتاجه او balance. نحن بنسوي كل شيء متوازن. زين، وبخليه يروح ويرد، بشوف اذا بدخل فلوس. الحين بشوف المدينه مالنا. المدينه عندي ان. وعندي office. ما ابى ابني حق شو ابى office انا؟ خلي يكون عندي مدينة اول. lumberjack، انزين، انا الحين منتج لمنو؟ لل lumberjack هذا. ياس انتج، ما اعرف كم قاعد انتج. brickyard واحد انتج، whatever. كم عندي؟ هاي العمال مالي، free workers، workers. زين، لحظة، خلينا ندق upgrade. ابى اسوي هاي الشغلتين، انا قاعد اتاجر فيهم، صح؟ فشو ابى اسوي؟ خلينا ندق space شوي. شوفوا، دق extend على طول، وحش. انزين، شو يا سنتج؟ fruit. انزين، في هالوقت هذا وين صار ال scout مالي؟ وين كان عندي scout؟ وين راح؟ development، شو development؟ عجيب. Talent، هاي شو يسوي؟ اول شيء عندنا الانتاج، infrastructure اللي هي البنية التحتيه، الجيش. شو ابغى فيه الحين؟ ما ابغى. The military academy is available to rank emperor and above، يعني لازم اكون امبراطور. نحن شو نسوي الحين؟ pastries، يباله عسل و قمح. انا ما عندي عسل فما له داعي. هم عندهم عسل؟ شو انتاجهم هم؟ ما في control alt. Alt، okay. ما عندهم عسل، okay، ما عندهم عسل يعني ما نبغى. شوفوا يرون. زين، يعني معناه ما حد عنده عسل. عندي brewery، اروم اسوي عصير. عصير هذا metal، نقدر نسوي metal، بس انا ما عندي metal اصلا، فشو الفايدة منه حقي؟ Infrastructure، هاي شو يسوي؟ Offers possibility build workshop، okay، which speeds all construction work and enables towns walls. Okay، هاي شكله زين. هذا ممكن ابني مكتب. هذا settlement construction، greatly increase the construction then town. Okay، اظني هذا يخلينا نحن نقعد مكان. Okay، هني نقدر نبني chapels and mosque، اللي هو كنائس ومساجد نقدر نبني بعدين. انزين، work offers possibility to send workers from one town to another ان okay، خلاص، برايا ما نبغى. عندنا production، مشكلة. ها شو يسوي؟ خلينا نسوي عصير. عندنا نحن انتاج عصير. ها، انا اقول لكم ترى عصير. انزين، الحين هذا شو قاعد يسوي؟ قاعد ينتج هذا. زين، خلنا ابى ال scout مالي. وين ال scout؟ هذا ال scout، بس وينه؟ زين، ما في له shortcut شيء؟ خلينا نستكشف. Okay، هاي سنة لين يمشي. ها، هذا منو؟ Trader الحسين ابن علي. انزين، خلينا نشوف من وين جاي هال trader، يمكن نسوي وياهم اتفاقيات. الموصل، موصل، وصلنا الموصل. ها، okay، you discovered a neutral mayor. Neutral هاي يعني اذا كتب لي neutral معناه في ناس عدائيين. خلينا نقول حق الموصل، شو عندهم الموصل؟ لحظة، شو عندهم؟ ميروس رابيا صديق. Okay، شو تنتجين يا ميروس؟ تنتجين النبيذ والفرو، metal wares، missing raw materials، brickyard. شوف، بنسوي وياك submit an offer. خلينا نعطيك 3000 بس نكون اصدقاء يعني، شو رايك؟ Okay، حلو. شو الا 3000 منه. Okay، اذا بغيت منك شيء عقب برجع لك انا. Okay، يلا see you. نبغى نشوف حول المنطقة، اكيد في عند، اوب اوب اوب، فلوجة. Okay، الحين قمنا نتكلم. هذا عنده grain، عنده، ليش ما عنده poultry؟ زين، الحين بخليه في حاله، ما له، ما بسوي وياه شيء. هني ما عندي شيء انا، شو؟ فلوسي قاعد تنقص انا، ليش؟ ما في مدن هني، شو؟ ها، شو الصوت هذا؟ شو هذا؟ حصلت 10,000 من الارض، nice. Some former soldier have set up camp. Okay، في حرب هنا بتستوي. We're practically there. خله براي، انا ابى مدينة مدينة مدينة. ها في شيء ثاني بعد. ها شو؟ Almost there. Okay، should arrive destination some bandits stores men scouting. No problem. اقول اتضاربوا وياهم. خيبة، كم واحد؟ اذا ما مات، شو اسمه، اذا حسيته قاعد يموت بنسحب. Okay. Your first business has just been completed and now automatically start hiring workers in town. Okay، الحين اول business عندنا اكتمل معاهم. انا شو عندي؟ خلينا نسوي fruit. ابى اسوي اللي هو not possible during battle، fighting power 2. زين، veteran travel only possible in town، not possible. انزين، نبغى ال town مالنا. نحن شو عندنا الانتاج الحين؟ اروم انزل انتاجه، لان اذا بحط الحين اللي هو وين صار؟ Barracks، warehouse، workshop، ان اقدر احطي. Okay، limited، you're unable to hire traders. لازم اذا بحطي واحد يسوي. شو فايدة ال cart؟ خلنا ناخذ cart، ما اعرف منه فايدة. هذا بعد شغلات ثانية. نسميه هذا بقمار مع نفسك. زين، هذا ال inn مالي. ال office شو يسوي لي؟ وال resist a siege longer to 25% longer. حصار. نقدر نسوي دار، بس ما ابى اسوي دار الحين، انا مش ناوي. خلنا نبني. شوف، مسجد صغير. With a small mosque، town is not allowed to hold more than 3000. Later a small mosque can be upgraded to become a mosque. يعني هذا الحين مسجد صغير، بعدين بيقول لك ما يستوي اكثر من 3000 نفر يكون موجود، بس بعدين بيكون في ناس اكثر. The workshop increases speed of all construction. هاي يزيد سرعة كل شيء عندنا. نحن سويناه اصلا. Workshop شو؟ Missing materials. زين، شو ابى materials ناقصني؟ شو ناقصني؟ ما اعرف، بس اتصور بيكون شيء حق البناء. I think so. انزين، نحن نبغى الحين settler. Good afternoon. Do you wish to play against me? لا، وين ال settler مالنا؟ نحن قلنا نبغى settler، صح؟ Missing building materials، يبالنا tools 20. Okay، barracks هذا اسوي فيه جنود، صح؟ ها من استوى. Warehouse، small mosque، configure production. اروم اغير كل شيء هني. اروم اكنسل هذا؟ لا، ما اروم. لا، خلي يكون عندنا زيادة من كم من شغلة. لحظة، انا اتصور بيب انت عشان تبني شيء نفس هذا upgrade، شو تبغى؟ خشب؟ ما خشب، صح؟ مو مشكلة، خلينا نجيب. تعال، scout مالنا شو اخباره؟ ما تعال، حي بعده يتضارب. والله صدقون شكله بيفوز. زين، كيف اعرف انه قاعد يفوز يخسر؟ شو السالفة؟ بس شكله دقهم، لانه كان في 3 والحين اشوف بس واحد، ففي احتمال كبير انه دقهم دق. عجيب. خلينا نسرع. وش يسرع ال fight؟ والله فاز، والله كفو عليك الصراحة، بس شبه ميت. بس والله. Let's get on with it. It's nearby. ارجع البيت، خليك تهيل شوي. And missing materials. لا خلاص، ما ابى، ما ابى. هذا settler هني ابدل. Building squad شو يسوي؟ نبى settler. اظني هذا نروح اخاف اني مستعيل والله. زين، الحين محتاجين ال scout مالنا. Almost there. بس مشكلة فلوجة، عندهم شيء، نحن ما عندهم شيء نحن، بس يمكن يفيدونا ترى. تعرفون، في احتمال انه يفيدونا لان بيعطونا خشب، هم ينتجون خشب بعد ترى. Okay، خلنا نعطيه offer. You have a good offer for me? 2000، انت شكلك مو ب 2500. I believe I can accept your offer. شوفوا يا يزيد عندي المحبة وياهم. You have a good offer for me? نبغى trade offer، transit agreement، whether task to return to better alliance. Okay، خلينا نعطيك 3000 بعد، فلوسك قاعد تخلص. I cannot accept this offer. Double may consider. You have a good 6000. offer for me? I believe I can. زين، okay، دام نحن هني، لحظة، وين ال trader مالي؟ Trader وينه؟ هذا هو. خلينا نسوي plan route. انزين، ليش ما نسوي offer مع هايل بعد؟ لان هايل have discovered adventure site. Okay، صبر، خلي يصير الموصل. خلاص، انت خليك نفس ما انت، انا بروح الموصل. شو لازم scout؟ شو؟ I can't do that. وين ال scout مالي؟ مات؟ ها، هذا ال scout. Let's get on with it. خليني عند ال scout. نحن سوينا وياهم، صح؟ Well then, tell me نبي about نسوي 1000، نعطيك مش ترانزيت يا جماعة، commodity. صبر، خلنا نعطيها هاي. راضي عنا؟ لا، نعطيها 5000. شكلي بتوهق في الفلوس، ها. نبغى alliance، okay. Not a bad offer at all. Well then, Submit tell me about offer. your offer. Gold trade agreement. نعطيك بعد 3000، بس ما حصلت فلوس من وراي. Well then, tell me about your offer. Okay، ترى حطيت لك trade. What? You're asking for that much? Greetings. ما اقدر اسوي وياهم trade. لحظة، خلني بال trader مالنا، ما يصير بنحصل هني في الدرب. هذا هو، تعال، خلى ال route مالك. No. زين، ابى ابند ال route ماله كيف؟ Happy to oblige. No. زين، سويت trade agreement وياهم تو الحين. Greetings. But we have nothing to discuss. This alliance was زعلانة مني. It's nearby. زعلانة. No problem. برايك بني الفلوجة؟ I keep asking myself, what's to discuss? It's nearby. هاي مصيبة، مصيبة المصايب. وين ال settler مالي؟ Almost there. انا طلبت settler، صح؟ وين راح؟ ان settler. You are unable to hire any more settlers in your eastern to hire one trader, one settler, one building squad. يعني الحين يبغالنا building squad، صح؟ اخ، هذا منو الثاني؟ لحظة، settler كيف اشله الحين؟ Greetings. هني السؤال، انا ابى هي اشيلهم. It's nearby. حلو، only No problem. خلينا نشوف اذا نقدر نحصل مدينة Get on ثانية with it. ولا لازم اوروبا فوق. اها. No problem. شو في هني يا جماعة؟ ترى ما نقدر نوصل ابعد، ابعد ما يستوي. Let's get on with it. خلينا نشوف شو ورانا هني. ها، ما عنده HP ترى، على وشك انه يموت. There. بس ابى مدينة. We're practically there. ما رم اوصل، ما رم اوصل، ما رم اوصل، ما رم اوصل. No problem. ما روم اوصل. ابى شي صوب اليبال، شوف اذا بنحصل عسل مو زين ونسوي كل شيء زين. لحظة، chronicle شو هذا؟ Okay، development ما نبغى. Your empire، علاقاتي زفت مع العالم شكله. Units in town. We're almost there. مش building squad، ابى ها شو شغله؟ ها منو؟ Game is being saved. لا، مش وقتك. هم يسوون trade ما بينهم بس انا مش قادر. وين trader مالي؟ حد ذبحه؟ شو؟ Scout، civilians. The route is Activate. يا اخي انا شو مسوي؟ نبغى هني، نبى ال town، civilian. هذا trader مالنا، صح؟ Okay، demolish، build road. ابا ما اقدر ابني شارع الا اذا يكون عندي شو اسمه هذا. انزين، الحين لازم احصل trading route مال هذا. انا جبت العيد ترى في علاقات دبلوماسية ترى، يعني ايش حالك؟ Building squad بغداد. Almost there. ابغى هني، اقدر اسوي settle المكان هني واسوي route بالنيل Let's get لنفسي. on with it. Troops, reduce the maximum number of soldiers. Only possible in towns. No problem. انا مشكلتي مش هنا، مشكلتي يوم اروح ال inn missing building materials عشان اسوي له recruit. هو اصلا شو يباله؟ لحظة، هو شو يباله؟ يباله 410 workers. نحتاج 97 كيلومتر per week. Settler شي يباله؟ Bricks، grain. انزين، ونحن وين ال town مالنا؟ صغيرون ال town ترى. بس الحين انا بديت افهم هو شو محتاج ك settler. محتاج workers، محتاج bricks، محتاج كذا. انزين، خلينا نمشي شوي ال game. خلي هذا يبني. المشكلة اللي انا كنت مسوينها ان ال trader مالي كان بعيد، بس الحين في عندي production. بيكون my production، number of businesses. انا ابى مكان اسوي فيه trade. وين scout مالي هذا؟ No problem. هني ابى اسوي town. عندي بال ابى اشوف شو الموارد موجودة. انا بس جبت العيد ولا اخذ. Discuss something with me? هي طب an offer. Offer for me? اعطيك 5000. Okay، اسوي trade agreement. Okay. No, that won't do. Okay. Do you have a good offer for me? 15,000 وحياتك. I believe I can accept your offer. Do you have a good offer for me? Okay، الحين نقدر اني بال trader مالنا نسوي route، بعدين يرجع على الصوب الثاني، بعدين يرجع هني، صح؟ ايوه صح. Activate route، خله يسوي ال balance مالنا هذا. بس انا شو ابى اسوي؟ بما ان عندي هايل، ليش ما اسوي بشكل دائري يمشي؟ ولا لا، بحتاج يروح يرجع، يمكن ابغى شيء في الوسط. لا، بخليه يروح بشكل دائري. Okay، سوي شارع من هني لين هني. Okay. Looks good. فشو بيستوي الحين؟ وين ال trader مالي؟ هذا، ايوه هذا trader مالي. فشو بيستوي؟ بشيل ال route، edit route، هذا من هني لين هني. خلاص، خليه يروح بشكل دائري، يوفر على نفس الدرب. اشوف الحين وين بيروح. ايوه بينزل هني، بعدين بيروح هني. لا، رد مرة ثانية هناك. بس عنده درب بديل الحين اذا يبغى شيء. خلي scout مالنا يرجع. Onto it. Current building scout، no task. Okay، no problem، عادي. Let's go. خله برايه. الحين بنسوي مش building squad هاي. بعدين وين الان؟ لحظة، 24، 40، زين. خلينا نسوي، خلنا نزيد الانتاج هنا. انا مش مقتنع في الانتاج ابدا. استوى وصلوا 1000 نفر عندي. خلى هذا يلحقهم ال grain بعد. Level 4، level 4، level 4، level 4. ال wool بعد خليه يلحقهم. زين، خليه يستوي عندنا شوي انتاج زيادة، لان المشكلة الحين ما عندنا انتاج. ها يا ال trader، شفتوا من وين؟ خذ لفة دائرية. الحين انا بسوي مدينة مقاربة لهم. ال trader شغال. Available building squad and settlers. Okay. Onto it. مش building squad، انا بالثاني settler. ايوه. On the way. اوه عجيب. Sounds good. شوفوا هنا على اليسار، مش انا بالضرورة صراحة ما اعرف كل شيء، شو عندهم شو ما عندهم. Not bad. بس محتاج فحم، محتاج حديد، واتصور ان هذا بيجي On the way. من هاي الاماكن. On the way. Let's go. اوه. يراويني كل شيء. ها، Alt. Not bad. هني شو في؟ انا شو ناقصني؟ ناقصني ابى ملح بس، ابى فحم وابى حديد وابى عسل. On the way. انا already فاتح الخبز، فحرام يصير مكان ما في عسل، عرفتوا؟ We're setting off. والله هني شكله مكان زين، بس ناقصني فحم، بس ما ابى مكان بعيد عن We're مكاني. setting off. هذا زين، هذا وايد زين. Let's go. هذا وايد زين، بيقدر يطلع pottery، ال clay والسوالف، بس ما في عسل، ما في عسل. والله صعب الواحد ياخذ المكان. Sounds good. هذا ما في عسل، بس لو كان في عسل اقدر احصل عسل. هذا عسل هني، ليش ما في Sounds good. عسل هني؟ دشيت حدود حد ثاني. We're setting off. تبا لهم. Sounds good. زين، خلينا نشوف. عادي، بصير مكان بعيد بعيد عن العالم كله، okay. We're setting off. بس لازم فحم، ابى فحم وعسل في نفس الوقت في بعض. Not bad. زين، ما اقدر احصل حديد وياهم. زين، ها وايد بعيد. Not bad. اوف، ما اقدر اطلع برا الحدود. Let's go. ما عندي مكان موارد فعلي شي perfect، ابى مكان perfect. شو السالفة؟ زين، ابى مكان perfect، مكان perfect اصعب من الصعب. Sounds good. شكلي برضه بهذا اخر شيء. We're setting off. اللي هو هني. نقدر نسوي settle هني بس. Let's go. يا جماعة، والله الموضوع وما فيه. خلينا نشوف افضل موارد عندي بتكون هني او هني او هني. Let's go. خلينا نشوف ال level هذا، لان هني تشوف عسل، فحم، حديد. شوف، okay، الحين زين، صح انه ما في عندي هذا، بس زين، ها وايد زين. Build town، قريات، okay، قريات قريات، ما عندي مشكلة. عندي scout هني وعندي building squad. بسوي شارع بين هذا وهذا، okay. The scenic route. زين، شو عندي في قريات؟ الحين لازم احدد قريات هاي شو تنتج عندي. اقدر اخليها تنتج خمس شغلات. والله انها لعبة وامير ولا حسبة يا جماعة. لا، مش هذا، ابى فحم، ابى honey، ابى metal. هذا شيء مهم. خبز، اروح احجز له مكان بس. لا، ما ابى فواكه. نقدر ننتج هالاثنين، تبون صدق نقدر ننتج هالاثنين اللي هو brick و lumberjack. نهاية المهمات، ليش؟ اروم اغيرهم عقب؟ هي اروم اغيرهم، okay ممتاز، لان هايل وايد مهمين. لحظة، سؤال، لحظة، اقدر اخذ trader جديد؟ Wait wait wait، ان trader recruit. اوه، okay ممتاز. وين ال trader؟ Onto it. وين صار؟ لحظة، موظفيني. ال trader الثاني هذا في بغداد، building squad هذا هني. ها شو missing؟ The trade has reached maximum workload. انزين، مو مشكلة. It's nearby. بس انا ابى trader ثاني الحين، نبغى No trader problem. ثاني، لان انا طلبت trader الحين. خله يستوي بسرعة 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 بسرعة. انزين، نبغى trader ثاني، لان هناك ما بحصل شو اسمه هذا الشيز. انزين، هذا شو ال workload ماله بيكون؟ يروح هني، شوفوا قرية في الوسط ويجي هني، okay. اقول صح، activate route. The route is ready. انا ابى وين يروح؟ okay، بيروح بيرد على نفس المكان. حلو. فاي شيء هم ناقصينهم الحين، منو بيجيب لهم؟ ال trader هذا بيكون شغلته فلوجة، بغداد وقريات. okay، من مدن الشاك هذا؟ No problem. من scout. Let's get on with it. Okay برايه. زين، الحين قريات شو وضعها؟ قريات وضعها انه ما عندها materials. Materials عادي بنجيب لها. نحن من وين سوينا trade route؟ خلنا نمسك ال trader هذا اللي هني ونخلي شغلته بس شو؟ نشيل فلوجة من عنده. زين، ونخليه بس رايح راد على نفس المنطقة. المشكلة بعيدة المنطقة، هي الصراحة بعيدة، بس شو هي أحسن منطقة نزلنا فيها لأن فيها هواي تجارة. أهم شيء هالثنين يبنون أول شيء، لأن هاي اللي يبدأون ينتجون داخل. شو بيستوي؟ بيبدأ يكفي نفسه. يا جماعة هاي أساسيات اللعبة ترى. بسنا هالحلقة هاي يمكن ما بتكون سلسلة طويلة، لكن أتمنى ال like وال share والآراء تحت إن شاء الله. أشوفكم في حلقة قادمة على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.